حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو، واللي محتاج قراءه خاصه بيتواصل معايا على رقم الواتساب الموجود قدامكم على الفيديو. النهارده هنعمل مع بعض قراءه. هنشوف يعني ليه حبيبك مش مرتاح، ايه المشاعر المتخبطه اللي جواه، اللي مش مريحاه، اللي محيراه، اللي مجنناه، بسببك، يعني بسببك او بسبب العلاقه اللي كانت ما بينك وما بينه. وايه كمان المشاعر اللي هو حاسس بيها او المشاعر المسيطرة عليه، سواء حيرة او شك او قلق، whatever يعني نوع المشاعر، سواء ندم او سواء حزن كمان. ايه اللي بيحصل له لما بيفكر فيك، لما بيفتكرك، ومحتاج لايه علشان يرتاح نفسيا، ويعني آه، الدنيا تهدى يعني. تمام. طيب بسم الله، مبدئيا هنشوف طاقته. طيب مبدئيا الشخص ده مشغول جدا جدا الفترة دي، ما عندوش وقت لحاجة خالص، جد جدا في حياته. كمان عنده نشاط زايد في حياته العملية، يعني هو عنده نشاط وجد في موضوع حياته العملية. حياته العملية واخدة كل وقته وكل طاقته. يعني بنسبة كبيرة جدا ما عندوش وقت فراغ لحاجة، مش عارف يرتاح، مش عارف ياخد بريك، مش عارف ياخد وقت لنفسه. تمام. طيب هو شايف ان في حد قريب منه، ممكن الشخص ده كان بينصحه نصايح، او كان يعني بيديله اراء، او كان بينصحه نصايح، والنصايح دي هو ابتدى يشوف ان هو كان قاصد ان هو يأذيه بيها، او ان هو يعني يغرقه مش يساعده. تمام. يعني هو عارف ومتأكد ان الشخص ده مش عايز له الخير، او الشخص ده عايز يأذيه، او الشخص ده نيته مش سالكة بالنسبة له. تمام. او كمان ممكن يكون حد كان بيوصل له معلومات ونوايا خبيثة. تمام. او عايز يوقع ما بينه وما بين حد. تمام. لكن هو عارف كل ده ومش بياخد موقف من الشخص ده خالص، سايبهم يكملوا للآخر. مش بيواجههم خالص، سايبهم، مش بياخد اي اكشن او اي تحرك ناحيته. تمام. طيب بنسبة كبيرة عنده تردد شوية الفترة دي، عنده تردد وعنده حيرة الفترة دي شوية، مش قادر ياخد قرار. عنده شوية تشتيت في طاقته، متشتت ما بين كذا حاجة، ما بين كذا امر في الدنيا، بالنسبه له مش احسن حاجه. الابراج اللي ظاهره قدامي: الميزان، الجوزاء، الدلو، العقرب، وكمان الجدي والاسد. هنشوف طاقتكم. طيب بالنسبه لطاقتكم انتوا، شايفه ان طاقتكم كويسه من ناحيته، يعني طاقتكم مش وحشه. فيها شغف، فيها انجذاب، فيها حب، فيها مشاعر، عايزينه معاكوا، عايزينه يبقى قريب منكوا، في رغبة، في احتياج، عايزين تواصل اكتر، عايزين قرب اكتر، عايزين مشاعر اكتر ما بينكم وما بينه. يعني شايفة ان المشاعر فيها حب بنسبة كبيرة. تمام. شايفة كمان ان انتوا بتكونوا سعداء ومبسوطين وانتوا معاه وانتوا قريبين منه. تمام. حتى لو انتوا مثلا في تباعد ما بينكم وما بين بعض، سايبين بعض، فدايما عندكم رغبة في التواصل، عايزين تكونوا مع بعض، عايزين تقربوا من بعض، في حب، في مشاعر صادقة جدا للشخص ده. طيب كمان انت طول الوقت حاسس ان العلاقة دي، او ان الوضع اللي انت فيه ده، او ان العلاقة دي علاقة بتدعمك حتى ولو معنويا. تمام. ووجود العلاقة دي في حياتك اوريدي بيخليك ان انت مبسوط ومرتاح. تمام. مش بتحب تتأذي منه ولا تتوجع منه، بس في نفس الوقت انت عندك مشاعر حب. لكن شايفة ان العلاقة دي مشكلتها لا فيك ولا فيه، انا شايفة ان العلاقة دي مشكلتها في التحديات اللي ما بينك وما بينه، او العقبات او الازمات اللي ما بينك وما بينه. في حاجات انتوا ما اخترتوهاش، اتحطت في طريقكم، مأثرة عليكم جامد، ومسببة مخاوف، ومسببة أزمات كبيرة جدا في العلاقة اللي ما بينك وما بينه. تمام. طيب الأبراج اللي ظاهرة قدامي: الجدي، الثور، الحوت، الميزان، وكمان برج الحمل. طيب هنشوف بقى مشاعره اللي واصله له من ناحيتك ايه هي، او حاسس بايه من ناحيتك.
بسم الله الرحمن الرحيم. طيب اوكي، شايفه ان انتوا غيرتوا الشخص ده بنسبه كبيره جدا جدا جدا، والشخص ده منجذب ليكوا قوي ومشدود ليكوا قوي ومنبهر بيكوا قوي وبشخصيتكم وبطريقتكم وباسلوبكم. فيك كل الصفات اللي هو بيحبها، فيك كل الصفات اللي هو عايزها، بيحب كل حاجه فيك ومنجذب لكل حاجه فيك. بيغير عليك جدا، عنده طاقه غيره قويه جدا. في كمان مراقبه وفي تجسس، يعني في حاجات كتيره جدا من ناحيته ليك. تمام، يعني هو شايف ان هو ممكن يكون بيحاول ان هو يعرف اخبارك بشتى الطرق، حتى لو انتوا عاملين لبعض بلوكات. فهو ما بينه وما بين نفسه شايف ان هو بيعمل تصرفات غريبه، ممكن كان يعني يعني بيتريق عليها زمان لما بيشوف حد بيعمل كده، ان حد مثلا مترقب حد، عايز يعرف اخبار حد، عايز يعرف تفاصيل عنه، فكان بيضحك مثلا على حد بيعمل كده، فلاقي نفسه ان هو دلوقتي بيعمل التصرفات دي اللي هو ما كانش بيعملها. تمام، وزي ما قلت لكم بيبذل مجهود فظيع علشان يراقبك من غير انت ما تعرف ومن غير انت ما تاخد بالك. تمام. طيب زي ما قلت لكم هو بينتقد نفسه في حاجات كتيرة جدا، بينتقد نفسه على ضعفه، على قلة حيلته، عايز يخفي غيرته، عايز يخفي مشاعره، مش عايز حد يعرف حاجة عنها. زي ما قلت لكم العلاقة دي فيها حب وفيها مشاعر، الشخص ده بيحبك وعنده مشاعر قوية جدا ليك. وبيقتنع بكل حاجة معاك وبيستمتع بكل حاجة معاك وبيحب كل حاجة معاك، حتى لو يعني حتى لو هو مش موجود دلوقتي في حياتك او انت مش موجود دلوقتي في حياته، يعني لو انتم منفصلين، لكن طول الوقت عايز يبقى معاك وعايز يبقى قريب منك. تمام. طيب كمان مش بيزهق منك، مش بيمل منك، دايما عايز تكون انت موجود في حياته. طيب شايفة نظرته واقعية جدا للعلاقة، ان فيها ازمات وفيها تحديات، مش ان انتوا ما تنفعوش بعض، او ان انتوا مفيش مشاعر ناحيتكم وناحية بعض. لا، انا شايفة ان العلاقة دي ممتازة، ولكن المشكلة في التحديات والازمات اللي ما بينك وما بينه. طيب ايه اللي محتاجه منك علشان يخلص من حيرته؟ طيب شايفة بنسبة كبيرة جدا ان هو عايز يزيل العقبات والازمات اللي واقفة ما بينك وما بينه، او اللي مأزمة الموقف او مأزمة العلاقة. يعني لو العقبات دي مادية عايز يحلها، او ناس متدخلة فهو عايز يوقفهم عند حدهم، عايز يحل الموقف، عايز يغير الموقف. وشايف انكم مناسبين جدا لبعض رغم العراقيل ورغم المشاكل ورغم الازمات، لكن هو شايف ان العلاقة دي مش مستحيلة، لكن محتاجة شوية ترتيب وشوية تخطيط وشوية تفكير، وان هو يحط خطة. تمام، لان هو كان عايش معاك ممكن ما كانش حاطط خطة للعلاقة دي، كان سايبها كده على الله يعني. تمام، مش باصص لبكرة ولا باصص يعني العلاقة دي هيحصل فيها قدام، اللي هو المهم ان احنا عايشين يوم بيوم وخلاص. تمام. ولكن هو شايف ان ده ما حسيتهوش بامان وان هو مش نافع، فابتدى يشوف ان هو لازم يبص لبكرة، لازم يبص لشكل العلاقة هتبقى ازاي، لازم يشوف هيعمل ايه في العلاقة دي. فشايفه ان هو بنسبه كبيره جدا غير كمان نظرته لمستقبل العلاقه. تمام. يعني زي ما قلت لك عايز يرتب وعايز يحط خطه وعايز يفكر بس في نفس الوقت هو مش عايز يفكر ويخطط لوحده، لا هو شايف ان انت كمان ليك دور، ان انت لازم تقعد معاه وتخطط وتفكر معاه، لازم انتوا الاتنين تتفاهموا تفكروا. لان العقبات اللي ما بينكم يعني مشتركة، او العقبات من ناحيتك ومن ناحيته مش من ناحيته بس. تمام، فهو شايف ان انت لازم تشاركوا في اتخاذ القرار، او لازم تشاركوا في التفكير، او لازم تشاركوا في الترتيب في مستقبل العلاقة دي. تمام. طيب حبايبي، ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يا رب انه يكون عجبكم. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك وشير وكومنت حلو. باي باي.